سماحة السيد الوزير والسيد الوالي والحضور الكريم، وهي بعنوان محمد صلى الله عليه وسلم. شذوت بحب الله مدح محمد، شذوت بحب الله مدح محمدا، هو خير خلق الله خلقا وخلقة. أحبتنا طبتم وطاب مقامكم لمدح رسول الله أرقى مكانة. ألا فاسمعوا ذكر النبي أحمد وسيرته من كل قبط مصالة. مدحت رسول الله مدح مقصر، ويا رب خفف عني كل خطيئة، ويا رب جد عني بتقبيل رأسه، وابن علينا رفقته خير جنة. فإنك نور من إله العظائم، ونورك مبعوث بأزكى برية. نبي أتى للفجر أقبل للدنى، وأمست لها الأملاك من بعد قيبة. تلألأت النجوم ليلة مولده، تلألأت نجوم ليلة مولده، فزادت دنى فخرا وزادا تحفة. حليم طاهر النفس والهوى، جميل جليل زاده الحلم والحياة. وصفت بأخلاق فنادت بها العرب، أمين وصديق يا طيبة تهنأ، فما يهنأ البال والقلب مضطرب. دعوت إلى الله بطول التباطؤ، مصاب على فقد الحبيب أحمد، فما على فقده من الدنى مهنأ. فإن كنت سامع لقولي فاغتنم، كلام معطر حديث ملألم. فبعد حمد الله والشكر أننا على منهج الإسلام طريق وعد. مباشرة وحين كلمة السيد نائب المجلس الشعبي.